أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تختی نمبر 14 میم را زبر مر واو پیش رو مر را با زبر رب یا زیر بی ربی میم دال پیش مد دال تا زبر دد مدد حا قاف پیش حب قاف تا زبر قد حب قد واو زبر و تا با زبر تب با زبر با وتب تابا زبر تب باتا زبر بد تبت همزة زبر أ حاطاتا زبر حتى بوست أحط ميم بشمو سين ميم زبر سم ميم دو زبر من مسمى ميم بشمو سين ميم زبر سم ميم دو زبر من مسمى همزة نون زبر أن نون زبر ما أن ميم نون بش من نون زبرنا أن من واو صاد زبر والصاد با بش صبر والصبح حازر حي والصبح وشين زبر والشين ميم زبر شم والشم سين زير سي والشمس فا زبر فا طالام زبر طلام دو بشلو فطلوا روا في الحج سامري بمصرخي والتين والزيتون سجين سجين في اليم إن الجنة لحب الخير إذا السماء انشقت ما الطارق النجم الثاقب هجي ميم نون زير من شين را زبر شر را لام زير من شر واو سين زبر وس واو ألف زبر و من شر الوسواس سين لام زير سل من شر الوسواس خانون زبر خانون ألف زبر ما من شر الوسواس
الخناس سين زير سي من شر الوسواس الخناس